لو عندكم شوية مكونات كده في التلاجة وشوية بواقي أكل كده هوت مش عارفين تودوهم فين، هنعمل النهاردة صينية عشاء أو فطار لذيذة جدا وبسيطة جدا وما بتاخدش وقت ولا مجهود. بس قبل ما نبتدي الفيديو، لو أول مرة تشوفوني أنا اسمي نادية، ما تنسوش تشتركوا في القناة ولايك وشير لو عجبكم الفيديو. الصينية دي تنفع فطار عشاء غدا، مش هتقول لأ، يعني شغالة معانا أي حاجة. هنحتاج أول حاجة 4 بيضات متوسطين، لو البيض صغير قوي يبقى ممكن 5 بيضات، لو البيض كبير قوي ممكن 3 بيضات. 3 معالق كبيرة من الخل، وهنضرب البيض مع الخل كده لحد لما ما يبقاش فيه يعني صفار وبياض، يعني يتخلط كله مع بعضه. نحط عليهم كوباية من الحليب، نص كوباية من الزيت. انا بستخدم اكواب معيارية اللي هو المعيار 250 ملي. هنحط معلقة ونص كده صغيرة من الملح، رشة من الفلفل الاسود، معلقة صغيرة من التوم الباودر، ومعلقة صغيرة من البصل الباودر. عاوزين كمان ربع كوباية من الكاتشب، لو ما فيش كاتشب يبقى ممكن تستخدموا الصلصة اللي هو معجون صلصة الطماطم، وتحطوا نص معلقة صغيرة من السكر علشان يعني تدي شوية نكهة كده زي الكاتشب. بس طبعا الكاتشب بتدي طعم حلو قوي، وبتهيألي كلنا عندنا كاتشب في البيت. دلوقتي بقى هنجهز المكونات الجافة. هنحتاج كوبايتين من الدقيق، وهنحط عليهم 3 معالق صغيرة من البيكنج باودر، وهنقلب بقى المكونات دي كلها مع بعضها اللي هو البيكنج باودر مع الدقيق عشان خاطر يتخلطوا كويس. وبعد كده هنحط المكونات الجافة على المكونات السايلة ونبتدي نقلب. الخليط ده هو المفروض يبقى قوامه تقيل زي خليط الكيك. هنحط بقى شوية خضار. انا حطيت واحدة من الفلفل الرومي متقطعة، واحدة من الطماطم المتوسطة متقطعة برضو تقطيع صغير، يعني واحدة وواحدة. عايزين تحطوا بقى اي نوع خضار تاني عندكم في التلاجة مفيش مشكلة، يعني جزر ممكن تحطوا، بصل عايزين تحطوا مفيش مشكلة. ربع كوباية من الزيتون الاسود وربع كوباية من الزيتون الاخضر، دول كانوا موجودين عندي، يعني مش لازم بس لو موجود زيتون بيدي طعم حلو قوي. هنحتاج كمان كوباية من الجبنة اي نوع، موتزاريلا، شيدر، فتة، اللي متوفر عندكم في البيت. انا حطيت ميكس هنا ما بين الموتزاريلا وما بين الشيدر، ومش لازم كوباية، يعني ممكن اقل كمان من كده. ممكن تحطوا فتة زي اللي انا ماسكاها دهيت، يعني اي حاجة متوفرة عندكم، اي نوع جبن عندكم حطوه، مش هتقول لا ولا حاجة. حطيت كمان بما يعادل نص كوباية من اللانشون او المرتديلا. المرتديلا دي اللي زي اللانشون على فكرة، سلامي، بيبروني، بسطرمة، اي حاجة من الحاجات دي لو عايزين حطوا. وهنقلب بقى المكونات دي كده كلها مع بعضها. شايفين القوام عامل ازاي؟ تقيل كده شوية. انا ما حطيتش فتة، فحابة ان انا احط يعني شوية كده من الفتة، يعني معلقتين كده. انا بحب الجبنة فتة جدا على فكرة، وبتدي طعم حلو قوي في المخبوزات. انا حسيت ان هو تقيل شوية فهخففه، يعني حطيت معلقتين حليب تقريبا، اديت لهم تقليبة كده، وبكده القوام بقى مظبوط معايا. ده قوام كيك. انا مستخدمه هنا اهو صينيه مقاس 24، واديت لها دهنه بالزيت عشان خاطر احط فيها الخليط. ممكن تستخدموا صينيه مدوره، تستخدموا الصاجه، ممكن تحطوا ورقه زبده، ممكن ما تحطوش زي ما انتوا عايزين، مش حاطه ورقه زبده. اديت لها دهنه زيت وهنحط فيها الخليط بتاعنا ونوزعه كويس. وبعد كده هندخلها فرن مسخن مسبقا على درجه حراره 180 لمده تقريبا 45 دقيقه في نص الفرن على الشبكه، لحد لما تدخلوا خشبه في النص وتطلع نظيفه. انا بقى طلعتها يعني بعد 40 دقيقة كده، وحطيت عليها رشة من الجبنة الموتزاريلا، ورجعت دخلتها تاني الفرن علشان خاطر يعني تاخد وش من فوق وتاخد لون من فوق. اديت لها رشة بس من البقدونس كده للتزيين، ولما تبرد او تهدى شوية قطعوها. طبعا انا ما استنيتش عليها انها تبرد، انا بس بقول لكم انتوا تعملوا كده. طبعا الحشوة اللي جوه دي ممكن تغيروا فيها زي ما انتوا عايزين. اظن يعني الفكرة وضحت ان انتوا ممكن تحطوا اي حاجة انتوا عايزينها. طعمها رهيب بجد، طعمها وريحتها رهيبة من وهي في الفرن كده، ريحتها تجنن يعني. وبس كده، اتمنى ان الفيديو يكون عجبكم. ما تنسوش تجربوا الوصفة وتقولي رايكم فيها، ونزلوا تطبيقاتكم على الجروب بتاعي على الفيسبوك، واشوفكم ان شاء الله المرة الجاية في فيديو جديد.